السعديه مرت سعيد خويا سميت. قالت لنا امها، قالت هنا زنقتهم هي هادي. هاد هنا. من نيشان تاع عند ختها. هاد الزنقة قريبه للسوق. لا قريبين للسوق. طيب عمرات الدنيا فيها واحد نساب خويا الاخر. السيارة ولات village قداش. هي ولا village كبير. البال اش داير فيه. الجبل اللي قلتي فين واش شتي؟ شتي هو يقرب. راه قرب ماشي راه وليدي حداه. رايحين هذاك. هذه هي rond-point. داكشي بداو يحطوا دابا. قلت لك راه السوق غادي يحمر. غدا الاربعاء ان شاء الله. غدا الاربعاء، اليوم الثلاث، غدا الاربعاء. تبارك الله. العصر. تبارك الله. القسارة، قهاوي، الحوانات، الهرية. تبارك الله. احنا غنوقفو نتقداو دابا شي حاجة. اما قالوا لي الرحامنة، تا كاينة الرحامنة اللون ديال التراب احمر. سبحان الله العظيم، سبحان الله. وكله زي بلادو، كله بلادو، كله. تبارك الله. الفيرمات الزيتون اش داير. تبارك الله، تبارك الله، ما شاء الله، تبارك الله. تبارك الله. الناس تما ما شاء الله كاينين الناس لاباس عليهم، بانين زوين وكلشي. تبارك الله. حنا قربنا عند الناس اللي غاديين عندهم، ما بغيناش نذكروا سميتهم، ما بغيناش نهضروا. انا نخليوها لكم المشاهدين مفاجأة. ايوا وتعاونوا معنا، تعاونوا معايا قناة رضات الوالدين، وتعاونوا مع زهرة طيابة. هي مسكينة زعموها، راه طلع ليها الدم. هي كدير محتوى زوين وكطيب وكتشارك معاكم وما تعاونتوش معاها، صافي راه طلع ليها الدم، حبست القناة. ايوا دابا انا طلبتها قلت لها رجعي ليها، غيتعاونوا معاك المشاهدين، رجعي هاد النوبة والتوبة. صافي الخطرة غيبداو معاك، راه غيتعاونوا معاك. ايوا قالت لك انا كنلوح داكشي زوين وكنلوح داكشي ما نقولش لكم علاش ما جيتو طياب. ايوا حنا غادي ندورو عند الناس، خليناهم لكم مفاجأة بنياتي وليداتي، الله يحفظكم. عبد الله ورسول الله كنعيطوا لهم طافين التليفونات ودعيو معانا تلقاوهم. حنا غاديين نسولو صافي. حنا وصلنا عند الناس، هاد الناس راكم شايفينهم، راه عندهم قناة. ها هي امي مليكة جمال، هما اللي جايين عندهم المشاهد. حنا اللي جايين عندهم. شوفي الطاوسه الحاجة، طاوس تبارك الله. تبارك الله شي جيرات حاطين بوحدهم على حد الشوف تبارك الله. تبارك الله تبارك الله. خليكم معنا. مرحبا بكم. بارك الله فيك، بارك الله فيك، الله يحفظك. مبروك عليك، مبروك عليك. هاد المجال اللي جايين عندي الله يجعل ربي يخلصكم. امين امين. ودخلوا اموال. امين امين. ملي جيتي من العمرة بغيت تجي عندك. يجيك الخير والرحمة. والسلام فاطمة اختي، لاباس وميلوده. انا وصلت، احنا وصلنا عند امي مليكة. محبة الله. هاتوما امي مليكة، ها هي، هاي ها هي شتيها. عاد تقول لي تسيري عند مي مالك، مسكينه. تسيري عند مي مالك. الله يا هذه فاطمة وتميلوده مني عرفت زهره جاية عندك. هي قالت لي ويلي لا عيطت زهره وتديك وتمشي عندهم وتمشي. والله العظيم. ويا بنيتي المحبة طاعت الله. والله العظيم. انت يا فاطمة انا وصلت عندهم عند ويعمه وفرحوا. هيا دوي. والسلام عليك بنيتي. وكي دايرة بنيتي؟ لا دويرة. مرحبا بكم عدي، راهم لحقوا عدي ونجيو مرة أخرى إن شاء الله بنيتي جيو عندنا. إن شاء الله خاطرة نجيبها معايا. ولحقوا بنيتي بخير وعلى خير. نجيب فاطمة وميلودة ومالي إن شاء الله. وما تكونش تربية زينة. الله يا ودي خلي بلاتي شوية تروى الدنيا تولي الدنيا خضراء وتكون خضراء وزينة. وجيبوا بنيات الصينية. شوفوا تبارك الله. هاي ومازلنا ما حطينا لكم على الصينية. والخير هذا البشرة هي كل شيء يا بنيتي. شوف والمحبة المحبة البشرة زينة تبارك الله. راه مزاحمين عاد تمشي وتولي ثاني سهل عليك الله. امين ان شاء الله. الله ييسر لينا ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. الله جاو بغى يمشي وراه. وي راه خاصكم ترجعوا عندنا، ما هي ماشي هذه. لا غنعاودوها ان شاء الله. من بلاصة في الدار البيضاء مبروكه. مبروكه ان شاء الله. مبروكه سيدي عثمان، جيت الحوزيه. مبروكه مرحبا بك. جات مسكينه، جات معدنا، جايبه السكر، جايبين داكشي. اودي جايبنا لك الصواب ما عمرنا جينا وصافي. ولا ما ريحتوش عندنا هاد الخطرة نساعدو ان شاء الله. مرة اخرى فرحتوني قلتوا لي هذيك 50 ريال بركة. ساعوني ياك عندك 50 اورو. لا السعودية، هذيك السعودية 50 ريال سعودية. الله يسهل عليكم. امين امين يا رب. الناس راهم جاو عندنا فرحانين وجايين فرحانين بينا. الله يجعل ربي يفرحهم. امين امين. عزيزه علينا. امين. وراهم جاو عندنا وما بغا يقعدوش. يا وليداتي يا بنياتي الله يعاونكم. امين امين. الله يفرحنا ويفرحكم كاملين. امين. اللي جيتوا عليه وتمنيتوه غادي ان شاء الله يكون لكم ان شاء الله يا رب. امين الكريم. امين. السيدة مسكينه راه جات عندنا من كازا. عندي قالت لي وليدي راه كنتفرج فيك. كنتفرج وبغيتك تدعمني. شنو دايرة في قناة امي يمشي؟ رضات الوالدين. شايله رضات الوالدين. شايله رضات الوالدين. واللي ما تصبرك من الوالدين راه ما عنده حتى حاجة. داك الشيء اللي كاين. رضات الوالدين هما الرباح. عندي مسكينه قالت لي راه بغيتك تدعمني، بغيتك تتعاون معايا. المهم راه فاهم القناة ديالها شنو سميتها؟ رضات الوالدين. رضات الوالدين. دخلوا ابوناو عندها، ديروا like. شنو تديري في المحتوى ديالك؟ المحتوى دايرة عارفه la famille والله ما شايفه المحتوى ديالها شنو تدير. دايرة الطياب، دايرة العائلة، محتوى زوين اللي دايرة كل شيء ديال العائلات. نقي تفرج في اي واحد، تفرج في اي واحد. دايرة الطريق، دخلوا تفرجوا فيها. هي راه جات مع هذا السيد، بهذا السيد وهذا اييه هذه زهره الطيابه. تي عندها قناة زهره الطيابه، دخلوا عندها تاي. لكن هذه السيدة راه اول مرة غنشوفوها مسكينه. هي جات عندنا ضربه شماره، جاية من كازا. ويا كاينين الناس تما في كازا دايرين القنوات ودايرين. وانا كنتفرج فيكم عجبتوني انتم. حدايا الناس بزاف جيراني ودايرين القناة. خاطري اللي عجبنا هي فاتي عندنا. لا غنجي هاد الخطرة مساعدة عليها. شوفي غادي نرجع انا وهاد السيدة وهاد السيد هو اللي غيجيبنا مرة اخرى ثاني ونجيو نباتو يا ربي. كاع ما نفوتش ان شاء الله شهر ونرجع كاع. لكن الله يسخر لي ان شاء الله. ان شاء الله هذيك الساعة معولين على الباز. مرحبا والله الا لا معولين دابا راه ما جاوبتوناش حتى دابا راه مفتوح. وسي جمال راه كون جاوبتينا راه في التليفون. عادي المراة ديالي اللي حاط في اليوتيوب راه طافية ليا دابا تقريبا شي شهر. راه كون جاوبتينا غنديرو نشوفوا الوقت. حنا جينا في الله نلقاوك ولا ما نلقاوك؟ نلقاوك ولا ما نلقاوك؟ واش نلقاوكم هنا؟